لو سألت أي حد مين أعظم شخصية في تاريخ كرة القدم، أكيد هتسمع أسماء زي ميسي ورونالدو وبيليه ومارادونا. لكن الغريب إن في راجل يمكن عمره ما لعب كرة قدم أصلا، ومع ذلك تأثيره على اللعبة كان أكبر بكتير من أي لاعب في التاريخ. راجل الناس قالت له إن فكرته مستحيلة وضحكوا على حلمه ومحدش صدقه، لكنه ما كانش مستعد يستسلم. فضل يحارب عشان يقنع العالم بفكرته لحد ما قدر يحولها لحقيقة، ولولا الراجل ده ما كناش هنشوف بطولة كأس العالم، البطولة اللي بتخلي مليارات البشر يتجمعوا على لعبة واحدة كل 4 سنين وينسوا كل خلافاتهم لمدة 90 دقيقة. دي مش قصة لاعب ولا مدرب، دي قصة محامي عادي جدا قرر يحلم حلم العالم كله كان شايف مستحيل. قصة جول ريمي، الأب الحقيقي وصاحب فكرة كأس العالم. في يوم 14/10/1873 اتولد طفل في قرية فرنسية صغيرة اسمها سوليلي لافونكور في شرق فرنسا. الطفل ده كان اسمه جول ريمي. أبوه كان راجل بسيط عنده محل بقالة صغير بيبيع فيه احتياجات أهل القرية. ما كانش غني يعني، لكن كان بيشتغل طول اليوم عشان يوفر لأسرته حياة كريمة. وكبر جول وسط الحياة دي، حياة بسيطة جدا لكن علمته من وهو صغير قيمة الشغل والصبر، وإن مفيش حاجة كبيرة بتيجي بسهولة. بعد كام سنة بدأ والد جول يحس إن القرية مش هتقدر تحقق لأولاده المستقبل اللي بيتمناه ليهم. الفرص قليلة والتعليم محدود، ولو فضلوا هناك غالبا حياتهم هتمشي بنفس الشكل اللي عاشه هو. عشان كده بياخد قرار صعب في الوقت ده، باع كل اللي يقدر يبيعه ولم أسرته وانتقلوا يعيشوا في باريس. الانتقال ده كان نقطة تحول حقيقية. فجأة جول لقى نفسه في مدينة مختلفة تماما، ناس من كل مكان، جامعات، مصانع، صحف وأفكار جديدة بتظهر كل يوم. باريس وقتها كانت بتتغير بسرعة، ومعاها كان جول بيتغير هو كمان. وأثناء ما معظم الشباب كانوا بيدوروا على الشهرة أو الوظيفة، كان جول شخصيته مختلفة شوية. ما كانش بيحب الكلام الكتير ولا كان بيحب يكون مركز اهتمام، كان بيحب يقعد يسمع ويلاحظ ويفكر. الناس اللي عرفوه في الفترة دي كانوا دايما بيوصفوه إنه شخص هادي جدا، لكن لما يقتنع بفكرة بيتمسك بيها لآخر لحظة. ودي كانت صفة هتفرق معاه بعد كده، لأن الحلم اللي هيحاول يحققه بعد سنين كان حلم أغلب الناس شايفاه مستحيل. لما خلص جول تعليمه قرر يدخل كلية الحقوق. في الوقت ده دراسة القانون كانت من أفضل الطرق لأي شاب عايز يبني مستقبل محترم، وبالفعل جول اجتهد جدا واتخرج وبقى قدامه فرصة يشتغل محامي ويعيش حياة مستقرة. لكن وهو بيدرس القانون كان بيتعلم حاجة أهم من مواد الدراسة نفسها، اتعلم ازاي يناقش، ازاي يقنع الناس، ازاي يدافع عن فكرة حتى لو اللي قدامه رافضها. وهو ما كانش يعرف ان المهارات دي بعد كام سنة هتبقى اهم من اي شهادة خدها. في أواخر القرن ال19 كرة القدم كانت لسه لعبة جديدة نسبيا، مفيش بطولات عالمية ومفيش نجوم معروفين ومفيش الملايين اللي بنشوفها النهاردة. لكن رغم كده اللعبة بدأت تنتشر بسرعة في أوروبا، وجول كان من الناس اللي جذبتهم اللعبة. وكان كل ما يحضر ماتش أو مباراة كان بيركز في حاجة غير النتيجة، كان بيبص للمدرجات ويشوف ناس من فئات مختلفة لكنهم بيشجعوا نفس الفريق. وكان بيبص للاعبين ويشوف إن جوه الملعب مفيش فرق بين الغني والفقير، كلهم بيلبسوا نفس القميص وبيجروا ورا نفس الهدف. المشهد ده فضل يتكرر قدامه كتير، ومع كل مرة كان اقتناعه بيزيد إن كرة القدم أكبر من مجرد لعبة.
سنة 1897 كان جول عنده 24 سنة، وفي السن ده خد أول قرار مهم في حياته، شارك في تأسيس نادي جديد في باريس اسمه ريد ستار. وفي الوقت اللي كانت فيه أندية كتير بتقفل أبوابها في وش الناس البسيطة، كان جول مصر إن ريد ستار يكون مفتوح لأي حد، الغني والفقير والعامل والطالب، كلهم ليهم نفس الحق إنهم يلعبوا. كان مقتنع إن الرياضة لو بدأت تفرق بين الناس يبقى فقدت أهم معنى ليها. ومع الوقت بدأ النادي يكبر، وبدأ اسم جون ريميه يظهر وسط الناس المهتمة بعالم كرة القدم. ما كانش نجم وما كانش هداف، لكن كان في حاجة الناس كلها بدأت تلاحظها: الراجل ده عنده أفكار مختلفة، وأفكاره دي كل سنة كانت بتكبر أكتر. لكن وهو بيحاول يبني حلمه الصغير كان العالم كله بيتغير. التوتر بين دول أوروبا كان بيزيد يوم بعد يوم، ومحدش كان متخيل إن بعد سنوات قليلة هتحصل حرب هتقتل ملايين البشر، حرب هتغير حياة جون ريميه للأبد، الحرب العالمية الأولى. ومن وسط الدمار ده هيخرج الحلم اللي هيخلد اسم جول ريميه في التاريخ. نادي ريد ستار اللي أسسه جون ريميه كان بيكبر سنة بعد سنة، وكل حاجة كانت ماشية كويس. لكن فجأة الدنيا كلها اتقلبت. سنة 1914 بدأ خلاف سياسي بين دول أوروبا، اتحول الخلاف ده في شهور قليلة إلى الحرب العالمية الأولى. ملايين الشباب نزلوا الجبهات ومدن كاملة اتحولت لخراب، وكل حاجة كانت ماشية بشكل طبيعي توقفت، حتى كرة القدم. الحرب دي ما كانتش مجرد خبر في الجرايد بالنسبة لجول ريميه، دي كانت واقع بيعيشه كل يوم. كان بيشوف شباب بيسيبوا بيوتهم ويروحوا الجبهة، وكتير منهم ما كانش بيرجع تاني، وأندية اتقفلت وبطولات اتلغت وملاعب كانت مليانة جمهور بقت فاضية. في اللحظة دي جول بدأ يسأل نفسه سؤال: إزاي الدول دي كانت عايشة جنب بعض وفجأة بقوا بيقتلوا في بعض؟ كل يوم كان بيعدي على جول كان بيقتنع أكتر إن العالم محتاج حاجة تجمع الناس مش تفرقهم. رغم الحرب جول عمره ما فقد إيمانه بكرة القدم، كان مؤمن إن اللي بيحصل ده هيخلص في يوم من الأيام، ولما الحرب تنتهي الناس هتحتاج سبب يخليها ترجع تبص لبعض من غير كراهية. بالنسبة له كرة القدم كانت أفضل لغة ممكن تحقق ده، لغة أي حد يقدر يفهمها. الفكرة دي بدأت تكبر جواه يوم بعد يوم، لكن لسه كانت مجرد فكرة وما كانش يعرف إزاي يحولها لحقيقة. سنة 1918 بتنتهي الحرب أخيرا، لكن أوروبا اللي خرجت منها ما كانتش هي أوروبا اللي دخلتها. مدن متدمرة واقتصاد منهار وملايين الأسر فقدت حد من أهلها. وسط المشهد ده بدأت الناس تدور على حاجة ترجع لهم الأمل من تاني، وكانت كرة القدم واحدة من الحاجات اللي رجعت بسرعة. فبيشوف جول إن الفرصة اللي مستنيها من سنين أخيرا جاتله. بعد الحرب جول اشتغل بكل طاقته على تطوير كرة القدم الفرنسية. ما كانش بيدور على الشهرة ولا كان بيحب الظهور أمام الكاميرات، كان شغله هو اللي بيتكلم عنه. كان بيحضر أي اجتماع وكان دايما عنده فكرة جديدة، وأي مشكلة تظهر كان بيحاول يلاقي لها حل. ومع مرور الوقت الناس بدأت تثق فيه، مش عشان بيقول كلام حلو أو بيوعد وعود حلوة، لكن عشان كان بينفذ اللي بيقوله. وده خلاه يبقى واحد من أهم الشخصيات في كرة القدم الفرنسية. في الفترة دي جول لاحظ حاجة: كل دولة عندها دوري وعندها بطولات محلية، وفي بطولة الأولمبياد اللي بتقام كل 4 سنين. لكن الأولمبياد كان ليه قوانين معقدة ومش أي حد بيشارك فيه. وكمان الأولمبياد بيجمع دول العالم وبيتنافسوا في رياضات كتير غير كرة القدم، رياضات زي كرة السلة والكرة الطايرة والسباحة ورياضات تانية غيرهم. وجول كان شايف إن ده ظلم لكرة القدم، إزاي أكبر لعبة في العالم ما يبقاش ليها بطولة خاصة بيها؟ السؤال ده فضل يكبر جواه كل يوم لحد ما بقى حلم نفسه يحققه، وعشان يحققه محتاج معجزة كبيرة.
في سنة 1921 وصل الخبر اللي غير حياته كلها. جول ريميه بقى رئيس الاتحاد الدولي لكرة القدم، رئيس الفيفا. المنصب ده كان أكبر منصب ممكن يوصله إداري في عالم كرة القدم. ناس كتير وقتها قالت إنه خلاص وصل للقمة ومش محتاج حاجة تاني، لكن الحقيقة جول كان شايف إنه لسه واقف على أول الطريق. لأنه من أول يوم دخل في مكتب رئيس الفيفا كان في حلم واحد بس بيدور في دماغه، بطولة تجمع كل منتخبات العالم تحت علم واحد، وهو عالم كرة القدم. كان عايز بطولة يشارك فيها أفضل منتخبات العالم، بطولة ما يبقاش فيها فرق بين دول كبيرة ودول صغيرة، بطولة تخلي ملايين البشر يتابعوا نفس الحدث في نفس الوقت ويشجعوا بلادهم من غير حرب ولا سلاح. المشكلة إن الحلم ده في الوقت ده كان شبه مستحيل، المسافات بعيدة والسفر بالسفن بياخد أسابيع وتكاليفه ضخمة جدا، ودول كتير خارجة من حرب مدمرة ومحتاجة وقت كبير جدا عشان ترجع تتعافى. أي حد غير جول كان هيقول مستحيل، لكن هو كان بيحب المستحيل وبيبدأ فعلا في تنفيذ حلمه. وأول خطوة هي عرض الفكرة وإقناع الناس بيها، وما كانش يعرف إنه داخل على واحدة من أصعب المعارك في تاريخ كرة القدم، معركة إقناع العالم ببطولة جديدة اسمها كأس العالم. أول ما بدأ جول يعرض فكرته على مسؤولين كرة القدم، الردود كانت محبطة جدا. ناس قالت مين هيسافر كل المسافة دي، وناس تانية قالت إزاي منتخبات من قارات مختلفة هتتجمع، وفي اللي قال إحنا عندنا الأولمبياد، إيه لازمة بطولة جديدة. وبصراحة اعتراضاتهم كانت منطقية، وقتها ما كانش فيه طيارات ركاب بالشكل اللي نعرفه النهارده، والسفر من اوروبا لامريكا الجنوبيه كان بياخد اسابيع كامله بالسفن، وزي ما قلنا تكلفه عاليه جدا. يعني مشاركه منتخب واحد بس كانت محتاجه ميزانيه ضخمه، عشان كده اغلب الناس شافوا ان المشروع هيفشل من قبل ما يبدأ. أي حد مكانه كان ممكن يتراجع عن الفكرة، لكن جول كان مختلف. بدل ما يسيب الفكرة بدأ يلف على اتحادات الكورة في الدول المختلفة ويقابل المسؤولين ويشرح فكرته ويرد على اعتراضاتهم واحدة واحدة. كان مقتنع إن كرة القدم تستحق بطولة خاصة بيها، وإن اللعبة كبرت جدا وما بقاش ينفع تفضل معتمدة على الأولمبياد بس. سنين كاملة وهو بيحاول يقنع الناس، من اجتماعات لمناقشات لاعتراضات، وبرضه بيرفض يستسلم ويقعد، لحد ما جه يوم حس فيه جول إن الحلم بقى أقرب من أي وقت فات. سنة 1928 اجتمع مسؤولين الفيفا في مدينة أمستردام الهولندية، وده كان أهم اجتماع في تاريخ كرة القدم. دخل جول الاجتماع وهو عارف إن اليوم ده ممكن يحدد مصير حلمه. بدأ يشرح فكرته من جديد ويتكلم عن مستقبل اللعبة، واتكلم عن إن كرة القدم بقت أكبر بكتير من إنها تفضل مجرد بطولة أولمبية، واتكلم عن حلمه في إن العالم كله يبقى عنده بطولة ينتظرها كل 4 سنين. المناقشات كانت طويلة جدا والخلافات كانت كبيرة، لكن في النهاية بيطلع أهم قرار. الفيفا وافقت رسميا على إقامة أول بطولة لكأس العالم. بعد سنين من الإصرار بيتحول حلم جول ريميه أخيرا إلى حقيقة، لكن الحقيقة دي كانت لسه ناقصها سؤال مهم: البطولة دي هتتلعب فين؟ أول ما بدأ الكلام عن البلد اللي هتستضيف البطولة، بدأت الخلافات ترجع من جديد. دول أوروبية كتير كانت شايفة إن البطولة لازم تتلعب في أوروبا، لكن في النهاية وقع الاختيار على دولة الأوروجواي. القرار فاجئ ناس كتير، إيه اللي يخلي أول كأس عالم يتلعب في دولة صغيرة في أمريكا الجنوبية؟ الإجابة كانت بسيطة: الأوروجواي وقتها كانت بطلة الأولمبياد مرتين، وكمان كانت بتحتفل بمرور 100 سنة على استقلالها، وفوق ده كله حكومتها أعلنت إنها هتتحمل جزء كبير من تكاليف استضافة البطولة، وحتى هتساعد المنتخبات المشاركة في مصاريف السفر والإقامة.
بالنسبة للفيفا كان عرض صعب يترفض، لكن بالنسبة للدول الأوروبية بدأت مشكلة جديدة كبيرة جدا. إيه هي المشكلة دي وإزاي جول هيحلها بذكائه؟ هنعرف ده لكن في الفيديو اللي جاي، الجزء التاني من القصة. وبس كده، لو عجبتك القصة ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة عشان تشوف القصص اللي جاية.